السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. تعالوا دلوقتي نجرب البرنامج بعد ما عملنا التعديلات الخاصة بيه. ندخل على فاتورة مبيعات. طبعا كان في مشكلة في المتبقي السابق. دلوقتي لو عملنا محمد فاروق قبل المتبقي السابق 850 نختار منتج ونعمل موافق. دلوقتي قال لي 2000 اللي هي 850 وال1000 وال150 الضريبة بقت 2000 والمتبقي الكامل 2000. طب دلوقتي أنا هدفع 1500 فبقى متبقي عليه 500. المفروض لما أعمل فاتورة جديدة وأروح لمحمد فاروق يجيب لي ال 500. ممتاز، البرنامج اشتغل معانا ونقدر نعتمد عليه في المبيعات بتاعتنا، وأيا كان اسم العميل هيجيب لي المتبقي اللي عليه. تعالوا نعمل فاتورة جديدة ونعمل عميل جديد، أحمد علي، ونعمل له أي منتج. طبعا هو بيقدر يبيع بالسالب عادي، احنا محددين انه يبيع عادي جدا، والكميات نبيع هنا 2. دلوقتي عليه 12650. لو انا عملت ال 12600 هيبقى عليه 50 جنيه فقط. لو عملت فاتورة جديدة ونعمل فاتورة جديدة ونختار أحمد علي، المرة دي جاب لي ال50 بتاعت أحمد علي. لو عملت محمد فاروق جاب لي ال500 بتاعت محمد فاروق. وبكده البرنامج أقدر أعتمد عليه في الشغل الخاص بيا. للناس اللي هي محتاجة البرنامج ممكن تشترك في القناة كداعم ذهبي في القناة، وتقدر تحمل الملفات الخاصة بالمنتسبين. ليك 3 ملفات شهريا. هنبدأ نفتح البرنامج على وضع التصميم. هنفتح الفاتورة. هنبتدي دلوقتي نعمل زر أولا للخروج، ناسيين نعمل زر للخروج. هنعمل زر هنا كده للخروج، نكتب عليه خروج ونختار له شكل سريع كده. نحول اللون ده للون الأزرق مثلا أو اللون ده، ونضع هنا كود الخروج دو سي ام دي. هنكتب دو سي ام دي دوت كلوز علشان يقفل الفورم، ما يقفلش البرنامج بالكامل. طيب كده خلاص. لو انا جيت حفظت وجيت فتحت كده، لو ضغطت هنا هيقفل الفاتورة فقط. طيب كان في مشكلة ان لما كنا بنجيب عميل، تعالوا نشوف دلوقتي. هنا انا حطيت الكود الخاص باللاست انبيد، وبقول له اللاست انبيد هات لي الان زد، يعني بيحول القيمة الفارغة اللي هي null to 0 يحولها لصفر. طيب بجيب قيمة ايه بقى؟ الدي لاست يعني اخر صف، بيدور لي على اخر صف في الجدول اللي اسمه انفويس اتش
بيدور على الحقل اللي اسمه last unpaid، يعني الغير مدفوع، بس بشرط، الشرط مكتوب اهو، الشرط ان الكاستمر بيساوي الكاستمر اللي موجود في الفاتورة. طيب الكاستمر ده انا بعمل الصيغة بنفس الطريقة، بكتب الكاستمر بتساوي كوت ثم دبل كوت ثم اند كاستمر اند دبل كوت دبل كوت، واقفل القوسين بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها دي. طيب ده في حال ان الكاستمر نص. طب لو كان حد عامل الكاستمر رقم هياخد نفس الكود بالظبط كده، اعمله لكم مرة تانية. ده لو كان رقم هيحذف هنا الكود دي، وهيحذف من اول الاند لحد الاخر كده. يبقى الكلام ده هيتعمل امتى؟ لو كان الكاستمر رقم وليس نص. هنا الكاستمر نص، اسم شخص، واسم الشخص ده نص، فهيبقى بالطريقة دي. انما هنا الكاستمر رقم فهيبقى بالطريقة دي. طبعا الكلام واضح جدا. خلاص انا دلوقتي عندي نص مش رقم، فهعمل الرقم كده وهقفل. ودلوقتي خلاص احنا حلينا مشكلة ايه؟ اللاست انبيد. يبقى لو جيت كده قلت محمد فاروق جاب لي ان اخر حاجة عليه 650، وهيبدأ يحسب الفاتورة الجديدة. يعني انا لو جبت لابتوب مثلا الكمية 1 فحسب 1650، تبقى 1650 قيمة الضريبة 150 تبقى 1800، يبقى الباقي المتبقي الكامل 1800. كده خلاص البرنامج شغال معايا تمام. لو عملت فاتورة جديدة ورحت جبت محمد فاروق تاني قال لي 650. طب هنا في خطأ، ايه هو الخطأ؟ تعالوا ندخل تاني نجيب فاتورة جديدة ونجيب محمد فاروق جاب لي 650. طب تعالوا نشوف ايه المشكلة. invoice h، ادي محمد فاروق اخر حاجة عندنا 1800. طيب في مشكلة هنا ظهرت، ان المتبقي السابق هنا last unpaid. انا مش عايز المتبقي السابق، اسف يا جماعة الكود كده خطأ. انا مش عايز اللاست unpaid، لا انا عايز الانبيد الغير مدفوع فقط. واحنا هنا ده الخطأ، ان انا جايب اللاست انبيد، انا المفروض اجيب الانبيد فقط اللي هو الغير مدفوع، مش اللاست انبيد. يعني لو فتحت كده هنا، لو جبت فاتورة مثلا رقم 7 اهي، شايفين هنا المتبقي السابق هو بيروح يجيب المتبقي السابق اللي هو 650. انا مش عايزه يجيب ال 650، انا عايزه يجيب ال 1800 اللي هي المتبقي. فاهميني؟ يبقى انا عايز دلوقتي اجيب اخر متبقي اللي هو الانبيد، مش اللاست انبيد، لا عايز اجيب الانبيد. طيب نجيبها ازاي؟ هنغير بس الاسم هنا، هجيب كده اجي مغير كلمة اللاست انبيد دي، اشيل اللاست واخليه الانبيد فقط. يبقى دي هشيل الانبيد فقط. طيب الكلام ده انا عملته كومنت من هنا. طب الناس اللي مش ظاهر عندها العلامة دي هيظهروها ازاي؟ هيجي هنا ويضغط اديت او تعديل، شايفين اختفت. لو جيت عملت اديت تاني هتظهر العلامة اللي موجودة دي. طبعا اقدر احركها واحطها في اي مكان، يعني اقدر اشيلها كده واحطها في اي مكان. تمام. طيب هخرج من هنا، تعالوا بقى نشوف هيجيب ال 1800 ولا هيجيب ال 650. هنضغط على محمد فاروق جاب لي صفر. طيب ليه؟ في مشكلة. تعالوا نشوف فين المشكلة عندي. انا عامل فاتورة رقم 10 متسجل فيها محمد فاروق، ولكن المتبقي نل، فالفاتورة دي عاملة مشكلة. طب لو حذفناها، طبعا احنا هنبقى نحذفها بعد كده بالكود، وهنعمل كويري يحذف الكلام ده، وهنقول ازاي. احنا دلوقتي حذفناها. تعالوا نشوف كده. لو فتحنا الانفويس اتش وجبنا على محمد فاروق جاب لي لسه صفر. طيب في مشكلة برضو، لسه الفواتير الفارغة دي برضو رقم 9
يبقى انا عندي اعلى حاجة هنا 7، في عندي 8. طيب كل الفواتير دي انا عايز احذف كل الفواتير اللي ما فيهاش منتجات. يعني ايه ما فيهاش منتجات؟ يعني ما فيهاش اجمالي. فالمفروض طالما ما فيش اجمالي في الفاتورة احذف الفاتورة اللي ما فيهاش اجمالي دي. طب الكلام ده اعمله ازاي؟ هعمل كويري، خلوا بالكم بقى معايا كويس جدا دلوقتي. هضغط على كلمة كرييت او انشاء، الناس اللي عندهم لغة عربية هضغط كلمة كرييت او انشاء، وهضغط على كويري ديزاين، وهختار الانفويس اتش. تمام. وهاجي هنا انا عايز اعمل ايه؟ عايز اعمل ديليت، فهضغط على كلمة ديليت. طيب هعمل ديليت لايه بالظبط؟ اعمل ديليت لكل الحقول، انزل من النجمة كده كل الحقول، معناها ان كل الحقول عايز احذفها. طب لو انا شغلت دلوقتي كده عملت رن هيحذف كل الحقول اللي في الجدول. لا انا عايز اعمل بشرط. طب اعمل الشرط ايه هو؟ اجي هنا على التوتال او الفاينل توتال، مش مشكلة اي واحد فيهم، بس المفروض اجي على التوتال واقول له هنا بقى الكرايتيريا، اقول له از نل، از مسافة نل، وناخد مسافة، نخلي بالنا وناخد مسافة، اور او بيساوي فراغ، دبل كود دبل كود. طيب لو عرضنا دلوقتي قال لي الداتا تايب مسماتش. طيب ليه مسماتش؟ لان انا كاتب او فراغ، الفراغ ده ما ينفعش يبقى موجود، فهخليها از نل بس. تعالوا نشوف كده، فعلا جاب لي الاجمالي. شايفين كل الاجمالي؟ فين الاجمالي؟ اجمالي الفاتوره كله فارغ، يبقى جاب لي كل الحقول اللي فيها الفواتير ما فيهاش اجمالي. طيب الكلام ده ممتاز. هاجي اخرج من هنا وهعمل تسجيل وهسميه دل حذف مثلا. يبقى انا عندي كده كويري حذف، مجرد ما هضغط عليه هيحذف لي الفراغات الحاجات اللي ما فيهاش اجمالي ايا كان مكانها بقى. طيب الكلام ده هضغط عليه كده اتعمل، اتنفذ، ولكن لازم اعمل ريفرش اهو علشان يديني البيانات الجديده. تعالوا نفتح بقى الانفويس اتش دلوقتي ونروح نعمل فاتوره جديده، هنلاقيه جاب ال 1800. ممتاز، نفس ما احنا عايزين بالظبط. طيب انا عايز دلوقتي برضو لو عملت فاتوره جديده واخترت اي عميل جاب لي مشكله، جاب لي برضو مشكله. ليه؟ لان احنا لازم نحط الكود. شايفين جاب هنا في فاتوره اتعملت اهي رقم 9، اهي رقم 9 اتعملت فيها الاجمالي فارغ. طب انا علشان اصلح الكلام ده كله اصلحه ازاي؟ لازم احط هنا في الفاتوره، ادخل على وضع التصميم واجي هنا في الفاتوره وانا واقف على كلمه فورم. طب مش لاقي كلمه فورم هجيبها ازاي؟ هضغط هنا واضغط على اختار كلمه فورم. تمام. واجي على كلمه حدث او ايفنت واختار في الاون لود. خلوا بالكم يا جماعه كويس، في الاون لود او عند التحميل، واضغط هيفتح لي الحدث عند التحميل. هو هنا بيقول لي روح لريكورد جديد. طيب انا عايز قبل ما يروح لريكورد جديد عايزه يشغل الامر اللي انا قلت عليه تحديث الكويري، كويري الحذف. عايزه يشغل امر حذف بالكويري اللي انا عامله. طيب اشغل الكويري ده ازاي؟ اكتب دو سي ام دي دوت اوبن كويري اهو، اختارها حتى من هنا اوبن كويري، واخد مسافه واعمل دبل كود دبل كود او شيفت يو، واجي وسط الدبل كود دبل كود واكتب الكويري اللي انا عايز اشغله اللي هو الدل. يبقى انا كده عايز اشغل الكويري الخاص بالدل. هاخد الامر ده برضو كوبي وهحطه في حدث الفاتوره الجديده، لما يروح يعمل فاتوره جديده يتاكد انه حذف الفواتير الفارغه. تعالوا هنا نعمل برضو قبل ما يروح لصف جديد اهو، قبل ما يروح لسطر لفاتوره جديده لازم يشغل الكويري الاول. تعالوا نشوف بقى الكلام ده هيتنفذ معايا مظبوط ولا مش مظبوط. لاحظوا انه فتح على الفاتوره رقم 8 مع ان كان في فواتير تانية اتعملت اتحذفت اهي، معناها ان الكويري اشتغل، مكتوب ديليت ديليت. فخلاص كده ده خلاص اول ما اعمل ريفريش مش هلاقي الحقول دي.
طيب اعمل دلوقتي فاتورة جديدة واعمل محمد فاروق 1800. طيب فاتورة جديدة تانية، فاتورة جديدة. طيب هنا في مشكلة، لو خرجت كده وعملت ريفرش وهنا جيت شغلت الانفويس تاني ما زالت على 8. طيب هعمل ايه دلوقتي؟ هعمل امر تاني في الفاتورة هنا، هخليه يعمل مي دوت ريكويري. خليه يعمل ايه؟ مي دوت ريكويري. تعالوا نشوف، نفتح. لو عملت مي دوت ريكويري شايفين بيحذف تلقائي والفاتوره بتفضل على 8. يعني انا لو جيت دلوقتي اخترت محمد فاروق وجيت فتحت فاتوره جديده، شايفين فضل المتبقي السابق 1800. انا طبعا بسيب الاخطاء تحصل علشان تتعلموا واحده واحده ايه اللي بيحصل، لان الكلام ده الناس بتاخد الاكواد يعني تعملها ما بيشتغلش معاها. ليه؟ لان بتبقى في ناس يعني فصلت جزء من الفيديو. انا سايب الفيديو زي ما هو كده، خلاص البرنامج بقى متاح انك تستخدمه فعلا في الشغل بتاعك وتقدر تعتمد عليه ويجيب لك المتبقي السابق والفاتوره الحاليه. طب تعالوا نشوف دلوقتي كده، هنبيع مثلا منتج واحد وهندفع مثلا 2000 علشان يبقى لي 950. تعالوا نعمل فاتوره جديده ونختار محمد فاروق جاب 950. الف مبروك يا جماعه، البرنامج شغال معاكم ممتاز. نخرج، تعالوا دلوقتي نجرب البرنامج بعد ما عملنا التعديلات الخاصه بيه. وندخل على فاتوره مبيعات. طبعا كان في مشكله في المتبقي السابق. دلوقتي لو عملنا محمد فاروق جاب لي المتبقي السابق 850، نختار منتج ونعمل موافق. دلوقتي قال لي 2000 اللي هي ال 850 وال1000 وال150 الضريبه، بقت 2000 والمتبقي الكامل 2000. طب دلوقتي انا هدفع 1500 فبقى متبقي عليه 500. المفروض لما اعمل فاتوره جديده واروح لمحمد فاروق يجيب لي ال 500. ممتاز، البرنامج اشتغل معانا ونقدر نعتمد عليه في المبيعات بتاعتنا، وايا كان اسم العميل هيجيب لي المتبقي اللي عليه. تعالوا نعمل فاتوره جديده ونعمل عميل جديد، احمد علي، ونعمل له اي منتج. طبعا هو بيقدر يبيع بالسالب عادي، احنا محددين انه يبيع عادي جدا. والكميات نبيع هنا 2. دلوقتي عليه 12650. لو انا عملت ال 12600 هيبقى عليه 50 جنيه فقط. لو عملت فاتورة جديدة واخترت محمد فاروق هيجيب لي ال 500 الخاصة بمحمد فاروق. لو اخترت حد غير محمد فاروق، طب تعالوا نخرج وندخل تاني ونعمل فاتورة جديدة ونختار أحمد علي. المرة دي جاب لي ال 50 بتاعت أحمد علي. لو عملت محمد فاروق جاب لي ال 500 بتاعت محمد فاروق. وبكده البرنامج أقدر أعتمد عليه في الشغل الخاص بيا. للناس اللي هي محتاجة البرنامج ممكن تشترك في القناة كداعم ذهبي في القناة، وتقدر تحمل الملفات الخاصة بالمنتسبين. ليك 3 ملفات شهريا. يا ريت اللي لسه ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس. كان معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.